والراء يدانيه لظهر أدخل، والراء يدانيه لظهر أدخل. نعم، نرى على اليمين قد كتب أن مخرج الراء من طرف اللسان مع ما يحاذيه من اللثة. الصواب أن نقول اللثة يا إخوة، ولا يقول اللثة. متعودين الناس يقولوا اللثة، هي صوابها اللثة. من طرف اللسان مع ما يحاذيه من اللثة قريبا من مخرج النون. ونرى اللسان بارك الله فيكم هكذا: أر، أر، را، رو، ري. الاحتمال الأول أن يكون بعيدا زيادة عن اللزوم عن غار الحنك، عن غار الحنك، فيقول مثلا الرحمن الرحيم. فإذا كان اللسان بعيدا أكثر من اللازم سوف يخرج صوت فموي عائم: الرحمن الرحيم. هذا لا يصح، وليست الراء الفصيحة هكذا. أن يحكم الإنسان إلصاق طرف لسانه على غار الحنك إحكاما كاملا بحيث يقفل المخرج، هذا أمر لا يصح، لأنه يؤدي إلى انقفال تام للمخرج. فمن أين يمر الصوت؟ الصوت قد انحبس هكذا خلف اللسان، هذا يؤدي إلى ارتعاد شديد في طرف اللسان، ويؤدي إلى ظهور أكثر من راء: الرحمن الرحيم، الراء، الري، الراء، الري. ولكن الفرق في توضع اللسان في جزئه الخلفي. لاحظوا بأن اللسان في الراء المفخمة قد تقعر وسطه وارتفع أقصاه قليلا، وأيضا تضيق الحلق، وذلك برجوع لسان المزمار إلى الخلف قليلا. جربوا: الراء، الراء، را، رو، ري، ار، را، ار، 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 را، رو، ري، ار، را. الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم،
الرحمن الرحيم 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 الري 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 را رو ري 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 را
ري را رو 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 ري أر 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 أر